بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الأول: حروف الهجاء المفردة. ألف، باء، تاء، ساء، جيم، حاء، خاء، دال، زال، را، زا، سين، شين، صاد، ضاد، طا، ظا، عين، غين، فا، قاف، كاف، لام، ميم، نون، واو، ها، همزة، يا، يا. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الأول: حروف الهجاء المفردة. ألف، باء، تاء، ساء، جيم، حاء، خاء، دال، زال، را، زا، سين، شين، صاد، ظاد.
عين غين فا قاف كاف لام ميم نون واو ها همزة يا بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الأول: حروف الهجاء المفردة. ألف باء تاء سا جيم حا خا دال زال را زا سين شين صاد ضاد طا ظا عين غين فا قاف كاف لام ميم نون واو ها همزة يا بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الأول: حروف الهجاء المفردة. ألف باء تاء
سا جيم حا خا دال زال را زا سين شين صاد ضاد طا ظا عين غين فا قاف كاف لام ميم نون واو ها همزة يا، يا،